وتمم بالخير وبك نستعين يا فتاح ربي زدني علما ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير وبك نستعين يا فتاح ربي زدني علما ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير وبك نستعين يا فتاح ربي زدني علما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين.